بسم الله. غندير جبانيه ديال السنيده. السلام عليكم ورحمة الله اخوات، نتمنى ان شاء الله تكون اموركم هانيه واحوالكم طيبة. جيتكم فيديو جديد، سمحوا لي على الغياب، سمحوا لي شحال هادي ما بقيت دخلت للقناة ديالكم، راني مسافرة كاين عند الام ديالي، داكشي علاش ما بقيت حطيت حتى فيديو في القناة ديالي وما بقيت تفرجت فيكم. ان شاء الله حتى نرجع للمنزل ديالي ونتفرج فيكم باذن الله. بغيت ندير هاد القريشلات هادو بلديين، راه كيجيو زوينين بزاف وكيجيو لاد. المهم انا نعطيكم الطريقة ديالي، كل واحد والطريقة ديالو. هاد الطريقة ديالي انا نفس الطريقة اللي كدير صاحبتي الطيارة، كاينه معايا هنايا، نصاوبوهم انا وياها ان شاء الله. راه درت هنايا جبانيه ديال السنيده، يعني جوج كيسان ديال العنبه، درت هنا جوج كيسان تقريبا ديال العبار العنبه، يعني المهم جبانيه ديال السنيده. وغندير جبانيه ديال الزيت. دابا ندير الزبدة، عافاك جميلة ديري لي هنايا الزبدة. المهم انا غندير غير هاد ليليا، ديروا الزبدة مارغرين، ديروا لي عجبكم. غندير تقريبا غير 3 ملاعق ديال الزبدة. بسم الله. ها الكتشره الثانية ونديرو الكتشره الثالثة. المهم الزبدة بغيتو ديروا كاع هادي كلها ماشي مشكل، ديروا. انا بغيتهم يبقاو مقرمشين ليا شوية. هنا غندير كيلو تقريبا ديال الدقيق. الا بغيتو تزيدوا نص كاس ديال السنيده زيدوا نص كاس ديال السكر. انا غنكتفي بجبانيه ديال السكر اللي هما جوج كيسان ديال العنبه. غنخدم هاد الزبدة مزيان مع هاد السنيده، والزبده خصها تكون في حرارة المطبخ. المهم بدات نخدم هاد الزبدة مع هاد السنيده ونرجع معكم ان شاء الله فاش نخدمها مزيان. المهم البنات انا درت لهاد الزبدة هكا حيت هنا البرد بزاف، يعني راه بارد الحال والزبده قاصحة، ما normalement راه كنخلص كلشي دقه واحدة. المهم هاد الزبدة حيت دابا مع البرد هذاك الشيء علاش درت ليها الطريقة هذه. غنضيف دابا جوج كيسان ديال الزيت. نتوما يا البنات غندير هاد الجبانيه ديال الزيت، بسم الله. وغنزيد شوية لحقاش غندير انا كيلو ونص ديال الدقيق. الا غديروا كيلو كتكتفيو بجبانيه ديال الزيت صافي. انا غنزيد هاد شوية هذا البنات، بسم الله. نضيف هذا النفع هذا وحبه حلاوة والزنجلان، راني نقيتهم وحمرتهم شوية. بغيتو تزيدوا حتى اللوز زيدوه، اللوز هرمشوه شوية وزيدوه. نتوما يا البنات عندي جوج كيسان ديال الليمون، حتى هو راه هاد الكاس هذا راه كيوزن العنبه. سمحوا لي راه تحذف لي المقطع. المهم راه درت جوج كيسان ديال الليمون هنايا البنات، سمحوا لي ما تصورش لي هذاك الكاس الثاني. وغندير الماء، المهم كاس ديال الماء ما عامرش، جوج فانيات، ندير جوج خمارات بيضين. ندير البنات هاد القبيصه ديال الماء راه نسيتها. المهم غنغربل دابا، ندير هاد خمارات حمرين. المهم عندي جوج خمارات حمرين ونص، حيت كل كيلو كنديرو فيه، ولا نديرها كاع كلها ماشي مشكل. دابا بارد الجو عندنا هنا. المهم درت 3 ديال الخمارات حمرين. المهم البنات هانتوما كتشوفوا راه جبنا هاد الغربال هذا، هاد الغربال التقليدي ديال امي الله يحفظ عليا يا ربي. المهم هذا ندير كيلو ديال الدقيق، غندير شوية حتى نغربل هاد الدقيق. يا البنات المهم راه درت هنايا كيلو ديال الدقيق، بسم الله. نخلط هاد الدقيق هذا. المهم هاد العجينة ديال القريشات ما خصهاش تكون رطبه بزاف، المهم تكون شاده شوية راسها. نخلط هاد العجينة ان شاء الله ونرجع معكم. نخلط هاد الدقيق كله ونرجع معكم باش نزيد نص كيلو اخر. ما نزيدوش كيلو هذا ولا نص كيلو؟ اي هذاك وافي هذاك. ها انتم يا بنات كتشوفوا معايا راه هاد كيلو، شوفوا راه كيلو، شوفوا العجينة باقي ما تجمعاتش، ما تخويش كاع جميلة كله غير شوية. يعني نزيد المهم. ها هي جبنا بها واحد الطرابيط في المهم البنات كي تشوفوا معايا، المهم العجينة راه كنجمعها ما خصهاش تدلك. المهم ما ندلكوهاش، نجمعوا العجينة عادية. شوفوا ما شاء الله هاد اللوين شحال زوين ما شاء الله. غنزيد ليها باقي شوية تاع الدقيق. المهم الدقيق راه غربلناه زوين، راه ما فيه والو. صافي غنجمعها بهاد الدقيق ونرجع معكم ان شاء الله. صافي يا البنات، ها هي هاد العجينة هادي راه جمعتها. المهم كي تشوفوا معايا هي خاصها تكون هكا. المهم هي ما تكونش قاصحة ما تكونش رطبه، المهم تكون شاده راسها شوية. نتوما يا البنات كنديروا هكا حريبلات غنقطعهم دابا. المهم كنديروا حريبلات صغار ولا كبار، وكنبداو نقطعوا بالمقص، ولا بغيتو ديروا التقطيع ديال اللوزه داك الشكل المائل، ولا قطعوا عشوائي. المهم كما عجبكم يا البنات. سمحوا لي على التصوير، سمحوا لي على التصوير وصافي يا اخوات. ديما انا التصوير عندي عيان، ها قبلوا عليا. ها هي البنات هاد اللاطه هادي راه قطعناها كي تشوفوا معايا، قطعتها الصديقة ديالي. غندخلها دابا للفران. المهم ديروا التقطيع اللي عجبكم، ديروا التقطيع ديال اللوزه ولا قطعوا كما بغيتو. ندخلها دابا تطيب ان شاء الله، ونرجع معكم في الشكل النهائي ان شاء الله. ها هما يا البنات هاد القريشلات هادو بعد ما ساليناهم. المهم رانا زدت المقادير اخرين، درت عجنه اخرى. نتوما كي تشوفوا معايا راه طيبناهم غير في الفران ديال الدار. من الاحسن انكم ديوهم من الفران ديال الزنقة، تيجيو زويونين. نتمنى ان شاء الله البنات ديروا لي j'aime وتشاهدوا الفيديو حتى الاخير، وشكرا لكم بزاف. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في امان الله وحفظه. نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.